شوف. هاوليك البترول، ها هاوليك دراهم البلاد وراهم يروحوا، شو les milliards راهم يتفارداو لهنا. ها هذا ما قدروش يخدموه ولا وشنو؟